اللي صدرت من وزارة الخارجية الجزائرية حول هذه المسألة هذه، ونقول ثلاثة النقاط. النقطة الأولى هي أن العالم فيه 193 دولة عضو في الأمم المتحدة، من 193 دولة وحدة كتعلق. علاش هاد الدولة ولأي سبب؟ هاد الدولة اللي كتقول بأنها ماشي طرف في هاد النزاع كتخرج بوحدها. ما سمعناش الاتحاد الأوروبي، ما سمعناش مجلس الأمن، ما سمعناش الدول. فهذا كيأكد الموقف اللي كان دائما المغرب كيقولوا حول الأطراف الحقيقية لهذا النزاع، واللي ما احتاج اليوم أنه المغرب هو اللي يوضحها، فهي كتفضح راسها بنفسها بأن اللي وسط المجتمع الدولي دولة وحدة كتعبر على هذه المواقف. هذا أكبر دليل.